يا صباح الخير، يا صباح النور والمحبة والسرور. الله يسعد صباحكم وقلوبكم، صباح الفل والنور. قلت أطلع برا، صح برد، عن جد برد، بس يلا مو مشكلة. الحنين، ما أصعب الحنين يا جماعة، كتير صعب لما بيكون الواحد عنده حنين دائما 24 ساعة، طول الوقت عنده حنين لحدا، لحدا غايب، بس حيرجع. صعب دايما. إذا بتحسوا إنه أنتوا عندكم حنين لأي شيء، لمكان، لزمان، لبشر، لا تقصروا، روحوا، لا تحرموا نفسكم من الحنين والله، لأنه السنين السنين السنوات بتمرق بسرعة بسرعة بسرعة، وبعدين هون بصير الندم. الغراب الديك نايم. أنا ما طلعت الصبح، كان برد كتير. على أي حال أنا عندي حنين، بس بعرف لمين. والله صباحكم ورد وياسمين وفل، إن شاء الله دايما تكونوا بخير وأحسن حال وأحوال.